كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحيحتكم هانيه زاكيه؟ كي دايرين مع هذا المرض؟ كلشي بخير والحمد لله على كل حال. اليوم ان شاء الله بنقدم معكم الحلوه ديال لاكريم اللي كنستعمل انا ديما يوميه، ماشي يوميه طبعا، المهم ديما كنستعملها، ما كنستغناش عليها حيت كتجيني زوينه وبنينه واقتصاديه. نحتاجو المرحله الاولى، نحتاجو علبه ديال لاكريم شونتيي كدير 260، ونحتاجو الحليب ماشي باش غادي نطلعوها، السكر هي فيها السكر. غادي نحتاجو شحال كاس ولا جوج ديال الحليب. طريقه نديرو كاس تاع الحليب هو الاول، عاد من بعد خصنا نزيدو. غادي نخوي هاد العلبه كلها، غادي نديرو عليها كاس تاع الحليب بارد، يكون بارد من الثلاجه. هو هاد لاكريم راه كانت في الثلاجه، وغادي نبداو نطلعو فيها دابا على رقم واحد بشويه بشويه دغيا كطلع. كنخلطوها برقم واحد، عاد من بعد كنديرو السرعه القصوى. ودابا ندوزو للمرحله ديال المقادير ديال الكيك. غنحتاجو 3 البيضات، الا عندكم البيض كبير ديروا جوج، الا كان عندكم صغير ديروا 3 ديال البيضات، كاس لاروب ديال السكر سنيده، ونص كاس ديال الزيت، قبيصه ديال الملحه، ونص سيترون محكوك ولا حامض اللي كان، وخماره بيضاء وخماره حمراء، والدقيق حسب الخليط، المهم يكون الدقيق ديال الخاص بالحلويات. دابا غندوزو للطريقه ديال التحضير. البيض راه تجي ساهله ودغيا دغيا ممكن تحضريها. غادي ندير هاد القشور ديال حامضه ولا سيترون اللي كان، ماشي مشكل، الا كان السيترون احسن، وشويه ديال الملحه، وغادي نطرب. وغادي ندير خماره بيضاء، الا ما بغيتوهاش ممكن تحيدوها، حيت حنا دايرين دابا السيترون باش ينكه لينا الكيك. ودابا غادي نضيفو سنيده. هانتوما شفتوا بدا كيضاعف ليا الحجم ديال البيض. غنضيفو هاد كاس اللاروب ديال سنيده، وغادي نطرب ودابا نعبرو بالكاس شحال ديال الدقيق. غنستعمل واش كاس ولا جوج. وضروري ما يتغربل. هذا الكاس الاول نطربو، غادي نزيدو واحد نص كاس واحد اخر ديال الزيت ديال الدقيق، سمحوا لي. هانتوما نص كاس. نضيفو معاه خماره حمراء وحده، نسبه الا كانت 8 غرام و 7 غرام بحال بحال، ماشي مشكل اللي متوفر عندكم. ومن بعد نطربو. غادي نجيبو مول مدهون كبير او صغير ماشي مشكل، شي مره كندير انا 2 بيضات، المهم اللي كان عندي انا. هاد المول راه كبير، غادي نضيفوه
غادي نهزو يدينا بحال هكا باش يدخل ميبقاش الهواء في الجناب. صافي بحال هكا. وغادي نشعلو الفران. انا عندي فراني ديال الغاز، غادي نشعل الفران من التحت وندير الكيكه الفوق وصافي راه ما كتعطلش في الطياب دغيا كطيب. المهم دابا نعاود نرجع معكم مني طيب باش نرجعوا بعدا باش نصايبوا السيرو. ودابا رجعت معكم للحشوه باش اللي غادي نديرو وسط هاد الكيكه باش تجي بنينه. عندي 5 ديال الفريزات، الا متوفرين ما متوفرش الفريز ممكن ديروا بنان تفاح. نحتاجو واحد شويه ديال الزبده، تقريبا ربع ديال المعلقه كبيره واحد الطريف، ومعلقه ديال السكر باش غادي نعسلو الفريز. دابا نقطعوا هاد الفريز على حسب كي بغيتو، تقطعوها هكا شرائح، تقطعوه مربعات. انا غادي نقطعو مربعات. الحشوه ضروري هي اللي كتبنن الحلوه ديال لاكريم. ضروري ما تكونش حاجه الوسط. كاع الا ما كان عندكم والو ممكن ديروا كوفيتير حتى هو زوين، زيت الفريز ولا الفشماش ولا التفاح ممكن تعسلوه، البنان. ربع معلقه ديال الزبده حيت عندنا هي كميه قليله، هي واحد المعلقه ديال السكر. وغادي نعسلو. وغادي نحتاجو السيرو، كاس تاع السكر والماء. الماء غادي ندير انا كاس ونص، كاس ونص ديال الماء، حيت مع كيطبخ داكشي غادي يبقى لينا غير كاس، هذاك النص غيمشي. ونضيفو كاس لاروب ديال ما عامرش، كاس ديال السكر. نديرو هاد الحامضه. انا عندي حامض ما عنديش السيترون صراحه. صافي وغادي نردو يطبخ هو هذاك الفريز، يطبخ حتى يولي لنا راه بدا بحال السيرو بدا يتشكل. والفريز غادي نعسلوه حتى هو واحد شويه، مش بزاف، ما كنخليوش حتى يطيب بحال الكونفيتير. كيتعسل واحد شويه كدوب ديك سنيده وكنديروه في الثلاجه هو وهذا السيرو. ونرجع معكم من بعد ما نبغي نمونطي الحلوه ديالي. انا رجعت معكم من بعد ما طابت الكيكه. نتوما شفتوا كي كتجي، مكتجيش طالعه بزاف حيت فيها غير خماره وحده وخفيفه. انا شي مره ما كنديرها كاع بلا خماره، هانتوما راه خفيفه. ودابا غادي نقطعوها، نديرو شي زيف بحال هكا. نحاولوا نديروها واحد شي، نهزوها واحد شويه من الجناب باش كتكون لاصقه شويه، ماشي بحال القاعد داك ورق الزبده داك زوين دغيا. مكتحتاجيش باقي تقلبوها بحال هكا صافي. ونقطعوها على جوج. الا كان طلعت لكم بزاف ممكن تقطعوها على 3. هادشي هاد الحله عاليه شويه، انا غادي نقص منها. جاتني واحد الجهه منفوخه شويه. غاديش نلوحو على داكشي طبعا، من بعد غادي نردو نقاد به الجناب. نبداو نمشيو معاه بحال هكا، ماشي سكين طويل
الا كان المستوى الحسن بحال هذا دغيا كتقطع. ودابا غادي نديرها بحال هكا، وهاد الطرف الاخر يكونوا مقادين شويه. دابا انا حيت جاتني منفوخه الجنب داكشي باش قطعته شويه صغير. انا ما كنشوف السمك ديالها، عرفتي راه خفيفه وعطيه منها واحد الريحه ما نقول لكمش. عرفتي السيترون تيجي عرفتي البنه زوينه الا كان في الكيكه تيجي بها خفيفه. المهم دابا غادي نمشي نجيب انا باش نعمرها. اذا انا رجعت معكم باش نعمروا الكيكه. ها لا كريم اللي صايبنا، وها الفريز مقطع معسل بشويه تاع الزبده والسكر والسيرو بالحامض. طبعا غادي ندير كيكه ونردو معاها البال. ندير هنا نفس المول فاش قادين الكيكه، اهم حاجه هو يكون المول كيتحل. غادي ندهنها عفوا غادي نسقيها. خصها ضروري تكون مسقيه باش تجي معلكه متكونش ناشفه. درت تقريبا اكثر من النص ديال السيترون. نديرو لا كريم ما نخليوش الجوانب خاويين، نعمرو كلشي. وطبعا نخلي واحد شويه التزيين، والتزيين راه حسب كل واحد شنو كيبغي يزينها، على حسب المتوفر شنو عنده. انا راه ما عنديش ديك السباتيل باش كيدهنوا، نستعمل هي اللي عندي، هي معلقه. كنبداو نديرو هادشي، نديرو كله نوزعوه بحال هكا. عرفتي ريحه الفريز كي دايره، واو نسينا تبارك الله. ومن اللي عنده كاين اللي عنده شويه تاع الكركاع غيهرمشو ويديرو بلاصه هاد الفريز. الحوشبه حسب الاختيار، اهم حاجه هو تكون لا كريم وتكون الكيكه مزيونه مفشفشه. صافي صافي هانتوما وزعت كاع داك الشويه ديال الفريز عليهم كاملين. وغنديرو هادي ما غاديش نديروها مقلوب، غنديروها بحال هكا. وهاد شويه ديال الكيكه اللي قطعت في الاول غنديروه هنا في الجناب. وغادي نوريكم عليها شويه باش لا كريم وداكشي يشد بعضياتو، ما تكونش كل قشره بوحدها بحال هكا. وغادي ندهنوها حتى هي بهاد الشويه اللي بقى لينا. انا داك الكاس ونصير هاد الشويه اللي شاط لي كاس هو اللي بقى ليا. صافي ندير هاد لاكريم
انا راه ما خليتش للتزيين حيتاش انا عندي واحد شويه ديال لاكريم ديال الفريز بقات عندي ميمته، غادي نديرها كلها هنايا. نتوما راه ما عندكمش باش تزينوا شي سميتو، ديروا شويه وخليو شويه. هي راه على حساب الحليب، الا كنتي دايره فيها الحليب كتير كتخرج لك لاكريم كثيره، الا كنتي دايره هي كاس ونص بحال داكشي اللي درت انا، هادشي اللي كتخرج لك على حساب الحليب. ودابا غادي نديها للثلاجه للفريغو تشد راسها، ومن بعد هذيك الساعه غادي نحلو ليها هذا الفران، وغادي نزوقها من الجناب ونزوقها من هنايا، ونتلاقاو هذيك الساعه في الشكل النهائي. يلا نخليكم. هاني رجعت معاكم، راه كانت في الفريغو دابا راه بردات، ماشي جمدات كاع، المهم بردات. نحلوه تنقادو على الجوانب، وغادي نحتاجو لتزيين بيمو. هاد مومي هاد النوعيه ولا طونيك ولا اللي كاين باستا ولا غادي نحتاج هذا غنديرو في الجناب. وهاد لاموس ديال الفريز كانت عندي منين تا ماشي، المهم تزين على حسب، بغيت تخليوها هكا ماشي مشكل. راه باقي ليها هذيك ديال المول راه باقا باش تحكموا فيها. غادي نبدا ندير لها الجناب كاملين بحال هكا هكا. غادي نحطوها هنا، وغادي نجيبو هاد لاموس ونبداو نزوقو. صافي. ودابا غادي نرجع معكم بعد ما نديرها في الطبق ديال التقديم ونقطع لكم. ودابا غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوها كي دايره من الداخل. هانتوما كما كتشوفوا الفريز الطبقه التحتانيه داكشي زوين ولذيذ. هانتوما راه بنينه بزاف، كنتمنى تجربوها ويعجبكم الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في حلقه شي فيديو واحد اخر ان شاء الله نديرو فيه شي كيكه اخرى.